السلام عليكم، أنا فاطمة سيد، ويب ديفلوبر، ودي سعي لتقديم خدمات تطوير مواقع وتطبيقات الويب والمتاجر الإلكترونية وكمان خدمات التسويق الإلكتروني. النهاردة هنتعلم نعمل أكتر من مقاس للبروتوتايب بتاعنا على فيجما، والحقيقة دي عملية هتكون سهلة جدا ومش هتاخد معاك وقت نهائي لو اتبعت معايا الخطوات التالية. أول خطوة معايا هي إني أدي بروبرتي في الكونتينر لأي كومبوننت أو إليمنت جوه الديزاين بتاعنا، بحيث ده يساعدني بعد كده اني لما اجي اعمل ريسايزنج للديزاين بتاع السمول سكرين واعمله ريسايزنج لميديوم سكرين او لارج سكرين، كل الفريمات اللي جوه الموبايل سكرين هتتمدد معايا وتاخد الويدث كله بتاع السكرين ايا كان مقاسها. فتعالوا مثلا ندي للسكشن بتاع الكومبليتد بروجكت ده نلغي من عنده في الكونتينر، ونحاول نعمل دلوقتي ريسايزنج للسمول سكرين، نخليه مقاس اكبر شويه، نخليه ميديوم سكرين. هتلاقي كل الفريمات اللي انا عملت لها في الكونتينر خدت الويدث كله بتاع الميديوم سكرين ما عدا الفريم بتاع الكومبليتد بروجكتس واخد ويدث ثابت. فانا لو حصل معايا كده وانا بعمل ريسايزنج عادي بمنتهى البساطه، اخش على السكشن او على الفريم اللي مش مظبوط ده واديله الفيل كونتينر. تاني خطوة هي اني اطبق المقاسات اللي انا حددتها قبل كده في الديزاين سيستم واللي اتكلمنا عنها في الحلقات السابقة، واللي بتشمل مقاسات السكرينز او البريك بوينتس اللي هعمل ريسايزنج ليها، ومقاسات الفيرتيكال والهوريزونتال مارجن والبادنج والفونت سايز لكل سكرين. وده بيتم عن طريق بروبرتي في فيجما هتمكنني من تطبيق جميع المقاسات دي على التصميم بتاعي بشكل اوتوماتيك، وهي اللوكال فايربلز. احنا شرحنا الديزاين سيستم اللي قدامكم ده وكمان اللوكال فايربلز واللوكال ستايلز، كل ده في الحلقة رقم 5 اللي هسيب لكم اللينك بتاعها في التعليقات. هننتقل دلوقتي لتطبيق الفاريانت على التصميم علشان نعمل اكتر من مقاس. هرجع للديزاين بتاعنا وهغير السايز لميديوم سايز هنا، وهبدأ اطبق بقى الفايربلز بتاع السبيسنج هنا على التصميم. هبدأ بقى اختار الفريمات اللي جوه التصميم اللي انا عايزة اطبق عليها السبيسنج فايربل للميديوم سكرين. هدخل على اول سبيس وهو الجاب بين الروز، وهدوس على زرار Apply Variables وهختار الجاب Vertical Medium، وهدخل على الهوريزونتال بادنج وهدوس على علامة الساعة اللي هي Apply Variables، وهختار الهوريزونتال مارجن اللي هي ناحية اليمين وناحية الشمال، والفيرتيكال بادنج هختار المارجن فيرتيكال ميديوم ناحية التوب وناحية البوتوم. برضو نكون طبقنا السبيسنج بتاع الميديوم سكرين بخطوة واحدة فقط على كل الفريمات اللي جوه التصميم. هغير كمان الفونت سايز جوه الميديوم سكرين ده عن طريق ان انا هحدد التكست وهنزل تحت على تايبوجرافي وهختار هنا ده الكونتكست دي H3، فهختار من H3 ل H3 ميديوم اللي هو الفيربل اللي انا لسه عاملاه. الاقي ده H1 فهيبقى H1 ميديوم، الباراجراف هيبقى باراجراف ميديوم، وابدا اغير كل الفونت سايز. وانا بطبق البادي تكست ستايلز هنا على التصميم لقيت اللاين هاي بتوين الباراجراف ضيقه قوي، وكذلك برضو هنا في الباراجراف في الديزاين كله. فهعمل ايه؟ هدخل على البادي ميديوم وهزود اللاين هاي بتاعه شويه من 20، ركز كده على الباراجراف ل 30. بص هتلاقي في سبيس حلوه كده ظهرت ما بين الكلام، ولو نزلت تحت كده هلاقي اللاين هاي اللي انا غيرته اتطبق على البادي تكست اللي في التصميم كله. ودي ميزة مهمة قوي في الفايربل، ان اي تغيير هتعمله سواء زودت البادنج، المارجن، الفونت سايز، الفونت فاميلي، هيتطبق على التصميم بكليك واحد فقط. ساعات كتيرة بنضطر نغير التصميم مانيوال من سكرين لسكرين، يعني انا عايزة هنا في الميديوم سكرين اخلي كل 2 كاردز جوه الاور سيرفيس سيكشن يبقوا جنب بعض في صف واحد. اللي هيساعدنا في ده هي الخطوة رقم 3، وهي ان اعمل هيراركي سليم في الاوريجينال ديزاين اللي بعمل منه ريسايزنج. يعني في الموبايل سكرين انا عايزة احط اور سيرفيسز باراجراف دي في فريم لوحدها، لان اللي اوت بتاعها مش هيتغير على مدار السكرينز اللي جاية كلها، ولكن الكاردز دول هيتغيروا من سكرين سكرين. يعني في الميديوم انا هخلي كل 2 كاردز في صف لوحده،
وفي اللارج سكرين هخلي كل 3 كاردز في صف لوحدهم، لذلك اللي اوت بتاع الكاردز هيتغير، لذلك هعمل لهم فريم اب منفصل تماما، وادي بروبرتي للاب ده في كل سكرين مختلفة. يعني في الموبايل سكرين هدي للاب فليكس دايركشن كولوم، وفي الميديم هدي فليكس دايركشن راب. يعني ايه راب؟ يعني انا عايزه اخلي التو كاردز ياخدوا الاتساع كله بتاع الاب، والزياده يخش في الصف اللي وراه. هنعمله ازاي؟ عن طريق جريد سيستم. الجريد سيستم بتقسم الويتس ل 12 عمود، وعلشان اخلي كل 2 كاردز يجوا في صف واحد، ده معناه اني هقسم ال 12 كولوم على 2 كاردز، اذا كل كارد هياخد 6 كولوم. فببدأ كده بايديا اوسع الكارد لحد ما ياخد ال6 كولوم كاملين. وانا بدي ال6 كولوم للكاردز هتلاقي بصوا، اول لما جيت على الكارد نمبر 2 واديته ال6 كولوم، راح بقية الكروت نازلة في الصفوف اللي وراها. هنا ال6 كولوم تقريبا 350 بكسل، فبايديا هبدأ اظبط الكروت التانية ب 350 بكسل. هاجي للمقاس رقم 3 وهو اللارج سكرين، وهطبق نفس اللي انا طبقته في الميديوم سايز، وهطبق الفاريبلز بتاعة اللارج سكرين، وكمان هعمل شوية تعديلات مانوال على بعض الفريمات. الفريم بتاع الاباوت اس، واللي بزرار واحد خليت الاب بدل ما ياخد فليكس دايركشن كولوم خليته ياخد فليكس دايركشن رو نفس الطريقه. وهخش برضو على completed projects نفس الموضوع، كان الفليكس دايركشن كولوم هدي فليكس دايركشن رو، وهعمل الويتس مانوال برضو بايدي. بعد كده في الاور سيرفيسز سيكشن، هنا هخلي كل 3 كاردز في رو، فبرضو هدي كل كارد بدل 6 كولوم هياخد قسم بقى ال 12 على 3 فيها ال4، يعني كل كارد هياخد 4 كولوم وهكذا. عايزة اجرب الريسايزنج ده عملي، هضطر اني انزل بلاجن اسمه بريك بوينتس، هدور عليه في السيرش. هبدأ افعله بالطريقة دي، بدوس على زراير ورا بعض كده، هدوس على علامة البلس، وده معناه ان انا بكريت سايز جديدة. السايز من 320 ل 800 بكسل، ده السايز الاولاني او البريك بوينت الاولاني، ومن 800 ل 1440 ده البريك بوينت التاني. وهختار في اول بريك بوينت الفريم الاولاني اللي هو بتاع الاكسترا سمول بتاع الموبايل، وهختار في البريك بوينت التاني الميديوم سكرين، وهكريت بريك بوينت تالت اللي هو من اول اللارج اللي هو من اول 1440 لحد مثلا 2000 بكسل لحد 5000 بكسل، اللي هو بقى ايه الاكسترا لارج سكرين اللي هي بتاعت شاشات العرض. وهختار اللارج ديزاين ده، هعمل كلوز، هيتعمل لي فريم منفصل تماما، ده اللي هعمل جواه الريسايزنج عشان تشوفوا التغييرات اللي بتحصل ما بين بريك بوينت والاخر. هنكبر بس الهاي هنا ل5000 عشان يبان الديزاين كله. وتعالوا نرجع من اول 320 بكسل اللي هو الاكسترا سمول سكرين خالص، ونبدأ نشوف التغييرات. انا شلت الجريد سيستم عشان يبقى التصميم باين بشكل افضل. تعالوا نشوف كده، شايفين عمل لي كده رولر مسطرة، وبيقول لي ان اول بريك بوينت هو من اول 0 خالص لحد 800 بكسل اللي هو الميديوم سايز. تعالوا بقى نمسك الديزاين كده ونعمل له ريسايزنج. بص كده معايا، شايف المارجن فليكسبل والجاب بتوين العناصر فليكسبل. شوفوا اول ما دخلنا على الديزاين التاني اللي هو بتاع الميديوم سكرين، بدات التغييرات اللي انا عاملاها، زي مثلا في الاور سيرفيس سيكشن التو كاردز يبانوا، شويه تغييرات كتير عملناها تبان، وحتى السايز بتاع الفونت يبان.
او البريك بوينت رقم 3 بان برضو التصميم. بصوا حتى على الشمال كده هتلاقوا نفس التصميم اهو، ال 3 كاردز بتاعت الاور سيرفيسز، وهكذا برضو ظهر كل التعديلات اللي انا عملتها. انت في اقل من نصف ساعة تعلمت ازاي تصمم هاي فيدلتي بروتوتايب، ازاي تتعامل مع الانتراكشن والانيميشن جوه فيجما، وازاي تعمل ريسايزنج واكتر من مقاس لنفس التصميم بتاعك. هحب انصحك كيو اكس ديزاينر انك ما تعرضش شغلك بس على منصات العرض زي بنترست ولا بيهانس. انا انصحك بشدة ان يبقى ليك موقع الكتروني بتدون فيه تجاربك واعمالك في تصميم التطبيقات، واليو اكس ديزاين بتاعك لازم يشمل البروجكت اوفر فيو والباير بيرسونا ريسيرش والامباثي ماب زي ما شرحنا، واليوزر فلوز، والديزاين بتاع اللو فيدلتي بروتوتايب، وبعد كده التصميم بتاع الهاي فيدلتي بروتوتايب، وتحط كمان الديزاين سيستم اللي انت مستخدمه وكل الثيوريز والبرنسبلز اللي انت معتمد عليها في التصميم علشان تعرض شغلك بشكل احترافي. احب دلوقتي اعلن عن المفاجأة اللي انا اتكلمت عنها الحلقة السابقة، ان احنا في سعي هنقدم للمصممين اليو اكس ديزاينرز خصم 50% على تصميم وتطوير موقع الكتروني ليهم بيمكنهم من نشر كيس ستاديز لأعمالهم ومشاريعهم. واحب اعلن لكم مفاجأة تانية بالتعاون مع مكتب استاذ احمد عادل ومكتب حماية لحماية الحقوق الملكية الفكرية بخصم اخر 50% على حماية اي علامة تجارية او تصميم صناعي او اي مؤلف او اي فيديو او اي كونتنت حضرتك عايز تحميه من الاعتداء، وتضمن تعويضات كبيرة جدا لأعمالك واختراعاتك. تواصلوا معنا عن طريق الكونتاكتس اللي موجودة في صندوق الوصف. تابعونا الحلقة القادمة إن شاء الله، هنحول الديزاين ده لويب اب حقيقي باستخدام ال HTML وال CSS والجافا سكريبت والفريم ورك بتاعتها الرياكت. لو انت يو اكس ديزاينر برضو الحلقة القادمة هتهمك وهتفيدك جدا عشان تعرف الفريق اللي وراك اللي بيعتمد على التصميم بتاعك في شغله بيعاني قد ايه لو انت ما راعيتش المبادئ اللي احنا اتكلمنا عنها طول الاربع حلقات اللي فاتت. وصدقني برضه هتتبسط من نفسك قوي لما تشوف انت مسهل علينا الشغل قد ايه كويب ديفلوبرز لما راعيت المبادئ اللي احنا بنتبعها في التطوير. واخيرا احب اقول لكم شكرا على حسن الاستماع. كانت معاكم فاطمة سيد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.